ودابا جلست في هاد البلاصة باش تكوانيت وشدت فيا الضو مزيان باش ندوي معاكم على خاطري. المهم الخوت دابا انا غادي نقول لكم 3 النقطات اللي غادي تركزوا عليهم من بعد ما ترجعوا لليصال ديالنا ان شاء الله. اول نقطة خصك تعول عليها اخويا هما لي كورباشير، هما التمزقات العضلية اللي غادي يطراولك في العضلات ديالك. هذه حاجة باينة، علاش؟ حيت الكور ديالك كان مرتاح واحد المدة ديال 3 شهور. تاني نقطة هو الجهد العضلي ديالك غادي ينقص ب25% حتى ل70% على حساب كل شخص وكيفاش كان دوز هاد الحجر الصحي ديالو. كاينين شي ناس كانوا كيترينيو وكاينين شي ناس ما كانوش كيترينيو. هذوك الناس اللي كانوا كيترينيو غادي يقدر ينقص عنده غير ب25%، يقدر يكون مزيان الا دخل يتريني على خاطرو ما يطرى ليه والو. اما الناس اللي كانوا غير مريحين راه غادي تشدو فهمتي، غادي تنقص ليه الجهد العضلي ديالو بشي 70% بحال ما هكاك. ثالث حاجه الخوت هي الجهد، دوينا على الجهد العضلي. ثالث حاجه هو انك غادي ترجع بواحد الانرجي بوزيتيف، غادي ترجع بواحد الموتيفاسيون جديده، غادي ترجع باغي تريني، باغي دير. علاش؟ حيت واحد الكبد ديال لونطريمون ما كان محبوس لمده 3 شهور في هاد الكونفينمون. وهاد النقطة هادي الخوت غادي يكون فيها جوج ديال الحوايج، هو انك راه فيها حاجة زوينة وفيها حاجة خايبة. نبدا معكم الخوت دابا نشرح لكم النقطة الاولى اللي هي لي كورباشير او التشنجات العضلية اللي غادي يطراو لكم. التشنجات العضلية اللي غادي يطراو لكم حاجة باينة. علاش؟ حيت انت من شحال هادي وانت جالس ما ترينيتي ما والو. حنا الحمد لله عندنا واحد الحاجة سميتها الذاكرة العضلية. علاش؟ حيت العضلات ديالنا فاش كنترينيو الا كنتي انت واحد انسان سبورتيف، العضله ديالك اوتوماتيكمون فاش كديها تتريني بها كتبدا ترد الذاكره ديالها وكتقول هاد الانسان راه كان كيدير نفس لاكتيفيتي شحال هادي، كتبدا بوحدها كتبدا تادابطا مع الجو ديال لونطريمون. اما بالنسبه للناس اللي ما كانوش كيترينيو يلا دخلوا راك غتبدا عادي، غير هو عندك سورس دو موتيفاسيون زوينه خديتيها من هاد الحجر الصحي. لنفرض انك كنتي كتفرج في الدراري في اليوتيوب، كنتي كتشوف الدراري تبارك الله على خير ولا شي حاجه، خديتي واحد سورس موتيفاسيون وقلتي انا راه خصني من ورا هاد الكونفيرمون خصني نتريني. ثاني نقطه الخوت هي الجهد العضلي. الجهد العضلي ديالك غادي ينقص. علاش؟ حيت انت كنتي غير مريح، الذات ديالك كانت غير مريحه والكاتابوليزم ديالك تخرمزات على حساب كل شخص. كاين الناس اللي كانوا كيترينيو كيديروا البوش اب، كيديروا حتى كيديروا تمارين في الدار. هادوك الناس راه غادي تكون عنده بعدا تخفيف، ما غاديش طرا ليه شي حاجه بزاف. اما الناس اللي كانوا غير مريحين غير كياكلوا جاهم شي اكتئاب جاهم شي حاجه ورجعوا لاصال راك غادي تعاني. ولكن تبع معايا هاد النقطه باش نقول لك. ثالث حاجه الخوت هي سورس دو موتيفاسيون، هي اللي غادا تجمع لينا هاد الناس كاملين في نقطه واحده. حنا كنا راجعين لاصال بسورس دو موتيفاسيون كبيره، راجعين بحال قلتي شي مومو صغير، شي دري صغير شريتي ليه شي نونوس غادي يفرح به. كذلك حنا الدراري ديال لاصال، الدراري سبورتيف، فاش غادي ترجع لاصال غادي تفرح، فهمتي؟ غادي تفرح. علاش؟ حيت كما قلت لكم راه شي حاجه كتمحبوسه عندك، انت مولف كديرها ديما ولكن ما كانش عندك، كان غالب الله كنتي جالسها في الدار. ملي غادي ترجع ليها غادي ترجع فرحان وغادي ترجع باغي دير هذيك الحاجه بواحد الوتيره كبيره. وهاد السورس دو موتيفاسيون فيها جوج ديال الحوايج. فيها هو انك غادي تنفعك باللي انت غادي تقدر ديفلوبي راسك، تقدر ديفلوبي راسك لا في الماكله لا في كلشي وتولي تبارك الله على خير. وثاني حاجه خايبه هو انك تقدر تلعقها هاد سورس دو موتيفاسيون. تقدر تكون داخل انت بهداك الجهد كامل وفي الاخر تولي جايب شي ديشيرور في ظهرك ولا في كتافك ولا في الابره ديالك ولا في شي حاجه. هذاك الديشيرور يقدر عاوتاني تشد واحد الكونفيرم اخر. هذاك الشيء علاش اخويا غادي تتبع هاد النقاط اللي غادي نقول لك. اول حاجه مني ندخل لاصال ديالي ندير فول بادي، نتريني لو كور ديالي كامل بواحد الوتيره خفيفه، نخدمها بشويه بار خاويه، نضرب الصدر، نضرب التريسيبس، نضرب البيسيبس، كتيفات نسخنهم بشويه، رجلين تا هما نسخنهم بشويه،
شوي من الحاجه. دريني يومين 3 ايام يفوتوني ديك لو كورباتير اللي غادي يجيوني دوك التشنجات العضليه، يفوتوني سيمانه راسي السيمانه ان شاء الله نبدا البروغرام ديالي. تبدا البروغرام ديالك، اول حاجه غادي نقول لك ما تمشيش على حساب الاوزان اللي كنتي انت كضربهم. شحال هادي واخا تكون ما عرفتش قداش كاين، انت واخا تكون دابا باقي ما عرفتش قداش، ولكن ما تمشيش على قد الاوزان اللي كنتي انت داير ليهم الحد ديالهم قبل من هاد الكونفينمون. سير غير بوتيره خفيفه لي بو لي زانطير ما نفوتش فيهم 12 18 هادي، نسخن مزيان غادي دقه دقه. والذاكره العضليه ديالك غاد بس ترجع راسها براسها. تاني حاجه الخوت هو انه نقاد النظام الغذائي ديالي. علاش دابا حيت لو كور ديالك غادي يكون تخرمس مع رمضان مسمن البغرير المرقع طيح، ما كاينش داك المشكل. الكونفينمون اصلا اللي قال لي ما تبعتش الريجيم ما تبعتش النظام الغذائي ديالي مزيان في هذا الكونفينمون، ما غاديش نقول ليه شي حاجه، غنقول ليه هاني اخويا. علاش؟ حيت الدماغ ديال بنادم راه هو داير هكا. راه انت مكتئب جالس في الدار وغادي تزيدها بالماكله وبالريجيم بداكشي غتزيد تكتئب، غتزيد تضغط عليك بزاف. اللهم كول مع راسك. هو دابا هو مشى الكونفيرمون مشى كلشي، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه، راه بحال العيد. المهم الخوت غادي تقاد النظام الغذائي ديالك، نقاد الوجبات ديولي. المهم تقاد الوجبات ديولي بواحد الوتيره مزيانه. نقاد البروغرام ديال لونطريمون ديالي. البروغرام ديال لونطريمون غادي دير غادي دير بيسيبس صدر نهار اثنين مثلا، ودير 3 دير ظهر وتريسيبس. نهار الاربعاء نخدم كتيفات، الخميس نرتاح، الجمعه نضرب الرجلين ونضرب شويه ديال الطابي ها انت ناضي. ونمشي على هاد البروغرام ديال الرياضه نمشي عليه لمده شهر، ومن شهر نحاول نبدل البروغرام ديال الرياضه ديالي. هادي راه شحال من واحد ما كيقولهاش، ولكن راها كديفلوبي بزاف لو كور ديال البنادم. من شهر نشقلب كلشي، نشد الظهر نردو هو الاول، نشد الصدر نردو هو الاخر، نشد الرجلين ندخلهم الوسط ونمشي عليه تا هو شهر، وعاوتاني نقلب من تاني وجديد. العضلات ديالك كيتشوكاو كيقولوا هادي واش كانت تخدم هذاك النهار، دابا هذا بحال الشكل ديال هذيك الشيت ميل ديال وجبه الغش. كتبدا تشوكا العضله ديالك، هي فين كتبدا ديفلوبو كتبدا تكبر. المهم الخوت هادو هما النصائح اللي بغيت نقول لكم، وحاول ديك سورس موتيفاسيون اللي غادي تدخل بها تستخدمها بواحد الوتيره مزيانه، وما ترينيش بالجهد وما تفرسيش على راسك باش ما تلعقاش. وتهلاو ليا في راسكم الخوت، وان شاء الله يكون خير الخوت، وراه كلشي غادي يرجع على الطبيعه ديالو، واللي عنده شي لاصال يرجع ليه، وان شاء الله الجوامع يحلو وكلشي يولي مزيان. تهلاو ليا في راسكم.